السلام عليكم شباب. طبعا احب ان اقول يعني نصيحة، مثل ما تقول انا كنت بالنمسا ورايح باقي الدول، ما خال دولة ما فارها. الله وكيلك، محمد كفيلك، مذلة مذلة مذلة. يا اخي انت عايف ارض الوطن ورايح للنمسا ورايح لغير الدول، ادري والله مذلة، ما تحصل مثل العراق وما تحصل مثل هذا الشرف العراق وتربه العراق. شباب طبعا شو تقولون؟ العراق ينعاف؟ لا والله ما ينعاف. شباب يتحصل هذا الشاي جاي يشربونه؟ لا ما يتحصل هذا الشاي العراقي. اكو فلافل هناك؟ لا اكو. شا شنو اكو؟ والله اكو بس يا حظ. استغفر الله، الله وياكم. طبعا احنا بشده وانتم عفتوا العراق ورحتوا هناك هاجرتوا. مو صحيح شباب؟ صحيح. يا اخي هاي تربه العراق، يعني داعش شنو داعش؟ انت خايف من داعش شنو؟ لا والله. هو داعش يخوف؟ لا. يخوف هو داعش؟ الى ليش شردتوا؟ هنا اكو امان. يعني روح للبصره، روح مثلا باقي الدول، العفو الباقي، يا اخي روح لباقي المحافظات، والله العظيم ما بيها شيء، هي تحميك هناك. تعال للبصره، شوف البصرة وشوف زلمها، يلا. صحيح. حطها بعيوننا. على راسي. بعد ما اقدر احكي، انضغطت. اللي هاجرت نسوان مو زلم. نعم. والله لو زلم كان ظلت بالعراق. اي والله صدق. والله شردت هاي عركة عندنا احنا، الطلابه عندنا وشردت من الطلابه. يا اخي هسه العراق مثل ما رباك وانت صغير. يا اخي عارك لاجل العراق. عرضه هذا الطلع. اي والله. كم ولو عنده شرف ما طلع.